Bonsoir mes amis, aujourd'hui on va corriger l'exercice pour le cours le mouvement. إذا هذا الدرس هو راه بسيط بزاف، أكيد أنكم غادي تقولوا لي سي ديفيرون troisième année collège كنا شفنا غير دي ديفينيسيون دي غولاسيون سامبل، ولكن هنا كاينه ديك ليكواسيون اوغيغ وكاينين شي اشياء اللي غادي تجيكم شويه صعيبه في الاول، ولكن مع الوقت غتولفوها. الوغ با لا بين دو بور، هنايا ما كاينلاش تخافوا حيت كلشي غادي يكون فاسيل ان شاء الله. اذا exercice 1, on considère trois mobiles A, B, C supposés ponctués qui se dirigent vers le même lieu L. اذا لينونسي غادي تلقاوه اسفل الفيديو. لاحظوا هنايا عندنا واحد 3 موبيل غاديين لواحد البلاصه ال، كلهم متجهين لواحد البلاصه ال. Leur mouvement a lieu suivant la droite joignant leur point de départ et le lieu d'arrivée. Cette droite est munie d'un repère extrême ou X orienté positivement dans le sens I. بلوزيور بلا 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 لي لونسي كتكون كبيره بزاف، الانسان كيبدا يفشل شويه. هادشي كلشي شنو بغا يقولوا فيه؟ تو سامبلومون انه عندي 3 موبيل كيتحركوا في واحد المعلم اني ديمونسيونيل. بمعنى ما معنى اني ديمونسيونيل؟ يعني احادي البعد. يعني مثلا اعتبرت راسي فواتور غادي تمشي هكا، غادي تمشي هكا، ما غاديش طير ولا غادي تنزل، اذا غاديه في واحد لادروات. اذا في هذه الحاله كنقولوا اني ديمونسيونيل كتحرك سويفون واحد الروبير او اكس. لو انه مثلا نفترض عندي بابيون تقدر تطير تهبط، اذا غنقولوا كتحرك سويفون او اكس او ايغريك. اذا هنا اعتبرنا ان هادو بحال الا عندي 3 فواتور باغ اكزومبل. اذا هنايا نكملوا لي فيتيس الجبريل ريسبكتيف دي موبيل سون في ا ايكال 10 متر. اذا غنكتبوا لي دوني، عندنا في ا ايكال 10 متر 5 secondes, ou bien fois seconde à la puissance moins 1, VP égale 2,5 secondes à la puissance moins 1, et VC égale moins 2 mètres fois seconde à la puissance moins 1. كما كتشوفوا هنايا 10 متر 2,5 إذا موان 2. هنايا راه عارفين أن seconde à la puissance moins 1 هي sur seconde، هادشي كنتو شفتوه في 3e année collège. إذا à l'instant t0, B est à 200 mètres devant A et la distance AC égale 400 mètres, etc. Donc tout simplement, vous voyez أن المسافة ما بين هنا وهنا 200 mètres وما بين هنا وهنا 400 mètres. إلا كانت من هنا حتى لهنا 400 mètres, alors on peut déduire que BC égale 200 mètres facilement. C'est calcul banal ici. إذا 200 au référence, tout simplement. Dans quel sens se déplace le mobile C? إذا حنا إلا شفنا لي فيتيس عندنا VA كتبان لنا بوزيتيف، VB بوزيتيف، VC نيجاتيف. الوغ نقدروا نستنتجوا أن هادو لي بوزيتيف كيتحركوا مع أو إي. يعني مثلا VA غادي تكون بهذا الشكل غادية مع لو سونس ديال إي، و VB غادي تكون غادية بهذا الشكل غادية مع لو سونس ديال إي بويسك سون بوزيتيف. مي VC négatif, on peut déduire que C se déplace le sens contraire de B et A. Alors on peut écrire VC comme ça. ما تنساوش الرمز ديال فيكتور دائما كيكون هكا، عندكم الا تقلب السهم تقلبوا هذا السهم هذا. إذا في هذه الحالة اش غادي نقولوا بكل بساطة؟ le mobile C se déplace dans le sens négatif. Tout simplement dans le sens négatif. إذا هنايا طبعا le sens négatif c'est-à-dire opposé à celui choisi. يعني طبعا هنا عندنا هو المنحى البوزيتيف هو اللي اختاروا فيه في التمرين، إذا هو في المنحى المعاكس. إذا question 2 à l'instant t0 préciser les abscisses de A, B, C. إذا انتبهوا هنايا مطلوب منا الأفاصيل، حيت شحال من واحد كيشوف إكس كيصحابوا لي ديستونس. لا، مطلوب منا هنايا لي زابسيس، ولكن بغاوها à l'instant t0. حنا عارفين أنه à l'instant t0 كنرمزوا الإكس الأفصول بإكس 0. إذا هنايا بويسك عندنا A, B, C نقدروا نقولوا أنه بغينا x0A, x0B et x0C. إذا
حنا عارفين انه ملي يلاه بدا الكرونو سيتادير تي ايكال زيرو كانت هنا و بي هنا و سي هنا مزيان. اذا بويسك بي جات فوق او جات في الوسط اذا غادي نقولوا 0 متر. او كاينه في ديك اللحظه ملي يلاه بدينا في اللور اذا كاينه في اللور ب 200 متر اذا غنقولوا موان 200 متر. و سي كاينه في القدام اذا غادي نقولوا 200 متر بوزيتيف. الا تقدر تكونفيرمي دير زائد باش زعما تاكد لي راه بوزيتيف. علاش؟ حيت الا اعتبرنا نعلم بكل بساطه وضربنا على او تكون هنا 1 2 3 1 2 3 وفي اللور اش غيكون عندي موان زان موان 2 موان 3. اذا بكل بساطه هنايا راه اللي قبل او كيكونوا عندهم لي زابسيس نيجاتيف وبعد او كتكون عندنا لي زابسيس بوزيتيف. طبعا ما نساوش المنحه ديال اللي معطينينا في التمرين باش نعرفوا فين الاتجاه كاين بوزيتيف او نيجاتيف. اذا هذا هو السؤال، يعني ملي كيطلبوا منا الانستون تي زيرو كنفكروا اوتوماتيكمون باكس زيرو. Question 3. On déduit l'équation horaire de chaque mobile. إذا خصنا نستنتجوا المعادلة الزمنية. l'équation horaire شفنا في الكول أنها كتكتب على شكل x إيكال في تي بلس x زيرو. كتشبه شوية المعادلة المستقيمة a x زائد b. إذا في هذه الحالة طبعا حنا بغينا ديال لي 3 موبيل الوغ بغينا ديال xa xb xc. وطبعا XA عنده فيتاس VA و XB عنده فيتاس VB و XC عنده فيتاس C. كنزيدو T و كنقولو بليس و كنزيدو X0A X0B X0C. حيت شنو هي X0؟ الأفصول عندها أصل التواريخ. إذا في هذه الحالة X0A X0B X0C. مزيان. باش كيبقى لينا تو سامبلومون أبليكاسيون نيميريك. إذا XA VA شحال كتساوي ليا 10 غادي ندير 10 تي بليس و بيان موان 200 ثم XB إيكال 2,5 تي XC إيكال موان 2 تي بليس 200. J'espère que vous avez bien compris وهادشي يكون عندكم واضح. راه باين هادشي ما محتاج انه توحلوا فيه ولا شي حاجه. اذا حاولوا غير تكونسونطرو باش تفهموا، حيت شحال من واحد كيتلفوا ليه ديك الوبيجين دو طون وهكا. اذا بشويه بشويه حتى كتعرفوا في الاخر راه معادله بسيطه بدات تكون كيدوري على اكس يساوي في تي بلس اكس زيرو. غادي تشوفوا ان شاء الله في سيزيام ولا في الباك غادي تشوفوا انه غادي دابا حنا كنقراو غير بحال الا غادي بسرعه منتظمه، ولكن من بعد تشوفوا الا ما كانش السرعه منتظمه سيتادير روتاردي او بيان اكسيليري كيفاش كتكون ليكواسيون ديك الساعات ديال داك الموبيل الا كان كيتحرك بسرعه متغيره. مزيان. اذا كيستيون سويفون 4. Si le lieu L se situe à 50 mètres de B, إذا calculez la date d'arrivée de chaque mobile en L. Bien. إذا هنا غنعتبروا أن L كاين فشي بلاصة مورا B ب 50 متر. نعتبروا L كاينين هنا. مطلوب منا هو نحددو التاريخ ديال كل موبيل امتى غيوصل لداك L. مزيان. إذا حنايا عندنا بكل بساطة عندنا لي 3 زيكواسيون. نبداو ب A. إذا عندنا XA إنتيغال 10 تي موان 200. حنا عارفين أن المسافة ما بين A و L في هذه اللحظة هي 250 متر. علاش؟ حيت قالوا لنا L B قالوا لنا 50 متر. راه واضحة في لينونسي أنه طبعا قالوا لنا se situe à 50 متر. Très bien. إذا في هذه الحالة نعم، إذا في هذه الحالة يعني أن بي إل إيكال 50 متر. إذا كنقلبوا حنا على المدة الزمنية. إذا غادي نشدوا هذه المعادلة ديال أ اللي هي إكس أ إيكال 10 تي موان 200. أون روبلاس بيان سور إكس أ حيت في هذه الحالة عندنا هذه إكس أ هي واحد لانكوني متغير. حنا بغينا نشوفوا من هنا حتى لهنا شحال ديال الوقت. إذا غنروبلاسيوها ب 250 متر. إذا غادي نكتبوا 250 متر إيكال 10 تي موان 200. إذا كنحلوا المعادلة كنقلبوا على التحت في الآخر كنقلبوا على الزمان. إذا 10 تي إيكال 250 بلس 200.
Alors 10t égale 450. إذا t égale 45. يعني 450 divisé sur 10 égale 45. إذا وحنا خدامين في الوحدات بار سكوند، إذا خرجت لنا ديريكت السرعة المدة 45 سكوند. إذا هنا واضح كيفاش لقينا أن هذا الموبيل غادي يحتاج 45 ثانية باش يوصل للميليو ال. إذا نشوفوا الآن بشحال هيجلس حتى هو ديال الوقت وكيفاش غنلقاو التي ديالو. إذا بكل بساطة غنشدو عاوتاني ليكواسيون أوغيغ دو بي. On a xp égale 2,5t. ما نساوش انه ما بين بي حتى الار كاينه 50 متر، اذا غنحيدو اكس بي وغادي نديرو 50 ايكال 2,5 تي. الوغ تي اللي غادي شحال غادي يوصل؟ غادي يوصل على 50 ديفيزي سيغ 2,5. اذا اون كالكيل انا حسبتها اصلا باش نربحو الوقت. اذا 2,5 يعني ايكال 20 سكوند. ودابا غادي نشوفو بالنسبه لاكس سي. اذا on a xc égale moins de t plus 200. حنا عارفين أن la distance entre L et C 150 متر. إذا في هذه الحالة غنحيدو xc ونعوضوها ب 150 متر. إذا 150 moins de t plus 200. Alors moins de t égale 150 moins 200. Moins de t, إذا غادي يعطيني هنا moins 50. Alors t égale 50 sur 2 égale 25 secondes. إذا الأمر كيبقى tout simplement application numérique. ملي كتفهم نتايا ديك x تساوي vt زائد x زيرو كتبقى تحكم فيها كيما بغيتي. بغيتي الزمان كيعطيك هادي، كيعطيك المسافة. بغيتي x زيرو لابد أنه كيعطيك شي مؤشرات. يعني في الاخر كنقلبوا ديما على واحد العنكوني وسط واحد المتغيرات كتكون معلومه عندنا القيمه ديالتها. اذا dernière question si on souhaite que A et B arrivent en même temps en L, quelle devrait être la nouvelle vitesse de A? يعني قال لك الا بغينا A و B يوصلوا في نفس الوقت لليو ال. اذا شحال غادي تكون السرعه الجديده ديال ا؟ 100% خص ا تكون عندها واحد السرعه كبر من هذه السرعه الحاليه باش توصل هي و بي في نفس الوقت. اذا كيفاش غادي ندير انا في هذه الحاله باش نلقى شنو هي السرعه الجديده ديال الموبيل ا باش يوصل للبلاصه ال ويجي قد مع بي؟ اذا الان غادي نبغيو هنا نحددوا السرعه الجديده ديال الموبيل ا باش يوصل هو بي في نفس الوقت. اذا كيفاش غادي نديرو هنا؟ حنا عارفين ان ليكواسيون اوريغ دو ا ايكال 200 ايكال 10 تي موان 200 صايي، وعندنا اكس بي معروفه اللي هي 2,5 تي صايي. ولكن حنا قالوا لينا السرعه ديال ا غادي تبدل، يعني سرعه بي ما هضروش لي على بي، قال لك بي يبقى غادي بالسرعه اللي مولف، ولكن شنو هي السرعه الجديده ديال ا باش يوصل على بي هو بي بجوجهم في البلاصه ال. اذا في هذه الحاله شنو غادي ندير؟ اولا بما انه غادي يوصلوا في نفس الوقت الوغ غتكون عندي اكس ا كتساوي اكس بي. اذا غادي نلاقي انا ليكواسيون ديال ا مع ليكواسيون ديال بي. ولكن سمعوا لي مزيان، بويسك انايا السرعه ديال ا ما غاديش تبقى هي اللي كنقلبوا عليها، ما غاديش نكتب هنا دي ستي، غادي نسميها مثلا باغ اكزومبل في بريم ا حيت هي سرعه جديده كنقلبوا عليها، غادي نسميها في بريم ا باغ اكزومبل، حيت في ا عندنا ما غاديش نسميها في ا باش ما يكونش عندي هنايا واحد التناقض رياضي. في بريم ا تي هو 200. اذا اشنو هاد التي هادي باش غنعوضها؟ تي غادي تكون تي ديال بي، مثلا نسميها تي بي. عقلتوا ملي حسبنا لو طون ديال بي شحال غيستغرق باش يوصل ال لقينا 20 سكوند، حنا عارفين ان السرعه ديال بي ما تبدلاتش. اذا في هذه الحاله غادي نخدم نيت بديك تي بي اللي خرجنا هنايا. اذا كيبقى لي واحد المجهول هو في بريم ا، حيت عارفين ان بي خصو يوصل في 20 سكوند. اذا غادي تكتب هنا تي بي زعما راه عندنا 20 سكوند وما تبدلاتش.
إذا هنايا تو سامبلومون نكمل أبليكاسيون نيميريك. غادي ندير 20 في بريم أ موان 200 إيكال 2,5 فوا 20. إذا هنايا عندي 20 في بريم أ موان 200 هنايا 2,5 هنا 50. وي 50. إذا هنايا في بريم أ إيكال 250. Alors V prime A égale 250 sur... Alors V prime A égale 25 sur 2, égale 2,5 mètres seconde à la puissance moins 1. إذا هو يقدر يجيكم هذا السؤال شوية صعيب ماشي بزاف، لأنه أنت خصو يكون عندك واحد النظرة أنه دائما اللي كيبغي يقول لك متى سيلتقيان جسمان أو متى سيصل جسم على جسم آخر، دائما أنه كتلاقي دوك المعادلات الزمنية بيناتهم. أنا ملي لقيت المعادلات الزمنية بيناتهم قالوا لي بغينا السرعة الجديدة ديال ألوغ ما غاديش نخليه هنايا 10 كنقلبوا على سرعة جديدة، يعني السرعة ديال بي تبقى هي هذيك الوقت فاش غيوصل بي وفاش غيوصل كلشي اللي هي 20 سكوند. لاحظوا لي كيستيون سون ليي، إلا غلطت أنا في هذا السؤال نقدر نغلط في السؤال الموالي. نتمنى أنكم فهمتوا مزيان هذا التمرين. نموذج ليكزارسيس غادي تلقاو أسفل الفيديو. دمتم أوفياء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.